خوتي خواتاتي، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ديالكم. اليوم جينا لكم فيديو جديد تتم الفيديوهات السابقه ديال تجربتي مع الجنسيه الاسبانيه. اكسبريسيون اسكريتا طاريادوس. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون فيه شرح مفصل وبسيط، وكنشكركم على التعاليق ديالكم الاكثر من رائعه، وبكم كنزيدوا القدام ان شاء الله. وشكرا للجميع. وفي النهاية ديال الفيديو غيكون واحد بعض النصائح وبعض الاقتراحات، وندوزو دابا لشرح الفيديو. هذا هو الكوريو الكترونيكو ديالنا ديال طاريادوس، بروفا ديكسبرسيون اي انتراسيون اسكريتا طاريادوس انستركسيونيس. نمشيو نقراو النص. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، قبل ما نبدا في الشرح، هذا الفيديو هذا موجه للناس اللي ما عندهمش وقت للتحضير، ولا وصل وقت الامتحان ومازال ما حضروش، كنسهلوا عليهم الامور، ولا الناس اللي محتاجه بحال هذا الشرح المبسط. الناس اللي عارفين فاحسن مزيان. وفي اخر الفيديو غنطرقوا ان شاء الله لواحد بعض النصائح اللي مهمه بزاف، وبعض الاقتراحات. Usted se ha ido a vivir a otra ciudad durante un año para estudiar español. Escriba un correo electrónico a una amiga. En él debe describir la ciudad donde vive ahora, decir cómo es su vida ahí, qué hace, dónde vive. Explicar cómo son sus compañeros de clase. No olvide saludar y a despedirse. Número de palabras entre 70 y 80. بحكم التجربة المتواضعة ديالي، أول حاجة نشوفو صيغة النص، اتجاه صيغة النص فين غادا، واش بغا يهضر في الحاضر ولا بغا يهضر في الماضي ولا بغا يهضر في المستقبل. ياك حنا نقراو بتمعن، نحاولوا القرايين اللي نقراوها دايرين في راسنا هاد القضية باش كتسهل عليكم المأمورية. وستي سيعيدو أبيبير، عندنا هنايا فيربو إير، وعندنا هاد أ سي ولا هاد أ هادي فيربو أفير. ملي كيولي كاين هاد فيربو أفير هنايا مع إيدو، يعني كيولي بريتيريتو بريفيكتو كومبويستو، واحد الفعل اللي مركب، واحد ماضي مركب. سيعيدو يعني كيهضر على الماضي، ولكن هذاك الماضي غير محدد، يعني بحال كنقولوا الماضي القريب. الماضي القريب لحقاش داك سعيد وبيبير ما قالكش البارح ولا البارح ولا السيمانه اللي فاتت، ولا هذا ما حددش. منين ما حددش يعني الماضي اللي غيساعد اكتواليزا يولي حاضر، البريزينتي. من هنا فاش كومبليكاو لا قصه ولا ديك وستي داكشي اش دارو وستي ها يدو بيبير. كون ما كانش مثلا، كون بغا مثلا يعطيك الماضي سيمبلي مثلا يقول لك، ولا غيحددوا لك مثلا وستي ان 2008 غادي تبدل، يقول لك هنايا سيفوي. ان 2008 سيفوي، وستي ان 2008 غيحدد لك التاريخ سيفوي افيفير ان اوترو سيوداد. لحقاش علاش دار لك مثلا التاريخ 2008 مثلا كنقولوا حنايا، وكما كانش هادو ستي غيدير لك فويستي ديريكتامنت a vivir fuiste. ديما يقولك فويستي a vivir en otra ciudad. دونك هنا هذا كنقولوا فيربوير عايدو، يعني بريتيريتو بريفيكتو كومبويستو. حنا ما غندخلوش بزاف في هادشي الافعال لحقاش غير غتليا، حنا بغينا نعطينا غير لمحه وصافي. وهنايا اكسكريبا اون كوريو الكترونيكو او un amigo، يعني ماشي اميغو. مطلوب منا ديسكريبي لا سيوداد دوندي فيفي اورا. هنا فين كاين ترامب. هنا منين شرحنا هادي راك عرفتي بان كيهضر على السيوداد الجديده اللي مشيتي لها، ماشي السيوداد القديمه اللي كنتي ساكن فيها. ديسكريبير سو فيداي يعني على السيوداد الجديده، ويكسبليكار كومون سون سو كومبانيرز دي كلاسي. هادي عاديه. دونك هادي بريزينتي كيهضر، وهادي بريزينتي، وهي حتى هي بريزينتي.
يعني هنا فاش عطاوك النص قال لك وستي سعيد بي ديسكريبير لا سيوداد دون دي بيبي. هنايا قلنا هنا غدير هنا 26 بالابرا، وهنايا هنا في الوسط ديما كيكتب شويه كتر كدير 28 26 و 28 54 و 26 80. ماشي بالضرورة تكون 80، يعني ما بين 70 و 80 اللي كدير شي طلبو منك ما بين 70 و 80. هنا 26 راه فيها جوج سطورة، اللي كتبتو صغيرة راه فيها جوج سطورة ونص جوج سطورة، اللي كتبتو كبيرة راه فيها حتى 3 سطورة كي راهما هي جوج سطورة. يعني كتنطلق من ديما مع هذا ديما تنطلق غير من هادشي اللي قالو كيديسكريبي لا سيوداد دون دي بيبيها وراه دايرة توصفها كيفاش دايرة، كبيرة صغيرة بويبلو مدينة شي معاني فيها تاريخية. داكشي باش ما ديرش أخطاء إملائية وداكشي ما تكترش. يعني درتي 20 كلمة ولا 22 كلمة راه مزيانة. كما كتعرفوا أي كوريو إلكترونيكو غنبداوه بهولا، ياك، لقاش هنا داير نور بيضا سالودار هولا ديالك ولا كيريدا فلانة ولا الصديقة تكتبها للصديقة ديالك، والديسبيديرسي اديوس. ضروري من هاد من الكوريو الكترونيك تبدا بالهولا، والديسبيديدا كتساليها باديوس ولا اون ابراسو ولا ستالوي ولا اللي بغيتي. في الوسط كتكتب مثلا الموتيفو برينسيبال الكوريو. هنا في الكوريو بارا فلانة و بارا فلان، الكوريو الكترونيو بارا فلانة و بارا فلان، الكوريو الكترونيكو ديال الكيسية. وهنا لاسونتو هو التيتولو ديال التكست. انا كتبت هنايا كيريدا، انا كيكون الحرف الاول ماجيسكول، النومبري تا هو تيكون الحرف الاول ديالو ماجيسكول. اولا كيطال سولو عليها كيطال تيغا. وين نديرو espero que estés bien. فيربو es. دابا باش غادي ندخلو في الموضوع. تيسكريبو para comentarte ولا decirte ولا avisarte. Para comentarte que ha cambiado de ciudad. Me para mejorar mi español, para mejorar mi español. بونتو. دابا ندخلو في التسكريبير ديال السيود ديال البلاصه اللي مشينا لها اللي حنا فيها دابا جديده. pueblo tranquilo y bonito. Es un pueblo tranquilo y bonito. انا كنهضر على البويبلو اللي انا فيه، داكشي علاش كنخمم داكشي فراسي وكنقولو. الانسان البلاصه اللي ساكن فيها يهضر عليها باش يكون عارفها، ديما كيهضر على البلاصه يكون عارفها كيجي ساهل حتى في الوصف ساهل اللي جا في دماغو يكتبو، يحاول ما يطوش وصافي. نديرو ان دي ان كامبيو باش غندخل نهضر على هذا ان كامبيو. هنايا باش منديرش التكرار. لا فيدا es divertida.
divertida. Aquí la vida es muy divertida. Vivo in studio. معنا دابا غير غنستوديو يعني بوحدي ستوديو دي كوارنتين لا كايي و ما كايي واريو lo que sea esta hoy día a la semana el viernes salgo mis para alguna hora punto. Hasta hoy, ¿no? En cambio aquí la vida es muy divertida. Vivo en un estudio metro en la misma calle. Está el gimnasio, voy 2 días a la semana. يعني يقولوا شنو كيعرف شنو كدير زعما الحياة اليومية ديالك وهادشي يدون دي بيبي حنا قلنا لهم تنبيبو فواحد ستوديو وكذا كذا. Y el viernes salgo con mis amigos para ver alguna película. حتى من بعد عاد نحسب حتى للآخر نجي هنايا على الأصدقاء ديالي ندخل ندير ميس كومبانيرو ميس compañeros de clase mis compañeros de clase ولاين بلا ما ندير دي كلاسي باش منطوش mis compañeros son amables bastante amables muy simpáticos muy simpáticos siempre ياك siempre باش نكملها باش هاد سيمبري ما يودا ملي كتكون هاد مي تابعة مي تابعة هاد الفعل الكومير مثلا فيربو كومير فيربو بيبير فيربو جودار فيربو الفيربو ملي كيكون تابعها فيربو كتكون مي هكا بالاي مي يودا يعني هنايا هما هنا عاوتاني مي ملي كيكون دابا الاسم ماشي اسم كتكون مي حيت الناس كتكونفوندا بزاف وهادي معلومة بسيطة للتوضيح والصرف. نستمروا دابا في التكست ديالنا mis compañeros son bastante amables muy simpáticos siempre me ayudan. يعني انا وصفت هنايا اكسبليكار كتقول سون كومبانيروس دي كلاسي هنا وصفتهم كيفاش دايرين هنايا الكلمات قليلة ولكن راها باينة. دابا باش ندخلو في النهاية ديال التكستو غنديرو مثلا بحال ديسبيديدا ولكن بحال نبداو دابا ديسبيديدا اسبيرو مثلا اسبيرو نو فيموس لويغو ولا نشوفو عن قريب بحال هكا بحال هاد النهاية ديال اي رسالة عادية ولا الكترونيكا. بحال دابا هادي مني هي اميغا ديالي مفورمالها التكستو نقدر نقول لها نقدر نشوفو من بعد. الا كانت التكستو فورما ما نقدرش تقول نشوفو من بعد. مثلا ملاحظة بسيطة وصافي. اسبيرو كي نوس برونتو هاد المفردات خصها تكون عندكم باش ملي يجيكم التكست بحال هكا في الامتحان كتكون عندكم واحد شويه ديال الرامينتا عقلوا عليها.
صافي هذا هو التكست ديالنا. دابا نحسبو نشوفو شحال عندنا دابا من كلمة باش نشوفو واش نقدرو نقصو. انا واخا نقدر كاع ما نقش ماشي مشكل، لحقاش حنا غير بغينا نقربو وجهة النظر التكست كيفاش كيكون وصافي. ولكن نتوما خصكم تكون عندكم داكشي مضبوط. النصيحة ديالي كنعاود نكررها، ما تكتبوش في الوصفات، تكتبوا ديريكت. حاول كيما شرحنا لكم هاد المعطيات اللي الداتوس اللي كيعطيوكم هما تبعهم وشرحي داكشي اللي فيه، غير عرف الصيغه ديال التكست فين غادي، واش في الماضي ولا في المستقبل ولا في الحاضر. والكوريو ديال الالكترونيكو ديالنا كيصبح على هاد الشكل: كيريدا انا ولا كيطال تيبا اسبيرو كي ستيس. واحد الدقيقة بلا ما ملي كنبقى نقرا عاد كتشوف شي اخطاء بعض المرات. كان ستيس هنايا نديرو لاسينتو ياك درنا كي ستيس بيان تيسكريبو بارا كومينتارتي que he cambiado de ciudad para mejorar mi español. Es un pueblo tranquilo y bonito con su vista al mar. انا قلت لكم هذا راه فيه شي 32، غنحيدنا هاد الصف غتولي غير 28. يعني باش نتوما تكونوا على بال. انا ما نقصتش هنا، ولكن نتوما خصكم تنقصوا، ما تفوتوش ديروا نتوما 26 في كل صف، في كل في هاد الاول ديسكريبي لا سيوداد دوندي بيبي 26، وهنايا قلنا 26 وهنا 26 28 26 باش تعطيك 80. ان كامبيو اكي لا فيدا اس موي ديفيرتيدا. واحد الحاجه اللي نشير لها عاوتاني خاص ضروري تراجعوا. انا من راجعت لقيت بعض المره ما كنشوف كتبت ما كنشوفش في البيسي، كنشوف في الكلافي ما كنزربش، كنشوف في الكلافي بعض المره كنلقى ما درتش ولا ما درتش انا بالي درتها ولكن ما درتهاش. ولا حتى اللي شفتو في الاول الفيديو ولا هذا شي حرف ناقص ولا هذا ما رديتوش البال. ملي كنراجع دابا عاد كنبدا كنصلح. ان كامبيو اكي لا فيدا اس موي ديفيرتيدا. Vivo en un sitio de 45 metros cuadrados. En la misma calle está el gimnasio. Voy 2 días a la semana. Y el viernes salgo con mis amigos para ver alguna película. Mis compañeros son bastante amables, muy simpáticos, siempre me ayudan. Espero que nos vamos بقى هذا ان شاء الله طارية 13. هذا اللي بقى ديال وستاتيني كيسكريبير una redacción sobre un viaje que hizo en sus últimas vacaciones. يعني خصك دير واحد estas fotos lo pueden ayudar. يعني هذا تكتب بحال واحد مقال على واحد البياخي اللي كنتي نتا درتيه ياك، الأولتيمو بياخي اللي كنتي درتيه الفاكاسيوني ديالك، وغتستعن بهاد لي فوطو هادو. هذا كنقترح انا الطاريه تريس هادي ندير واحد الفيسبوك جديد، ولا الفيسبوك ميمو ديالي ولا ديال اي واحد من المتابعين ديال هاد القناه هادي، ونطلعوا نديروا واحد النهار اللي مثلا كيكون كلشي جالس ولا اللي عنده الوقت 10 الناس، انا 10 الناس وفي سينتي نديروا داك البث المباشر ديال اون جروب اللي يقدروا نطلعوا ونهضروا كاملين. اللي يقدر يبان في الصوره يبان، اللي ما يبانش واخا يطلع يهضر ولكن ما كيبانش، خلي الصوره كحله. اللي بغينا نديروا التكست هذا نديروه مباشره مع بعضياتنا، اما التكست هذا بهاد لي فوطو هادو، واما نجيب لها تكست اخر، واما نتوما تجيبوا تكست وتعطيونا على من ونهضروا عليه مجموعين. وعلاش انا بغيت ندير هكا؟ باش واحد يصلح الاخر، وباش تكون الفكره كنعمموها كاملين. يعني وجهه النظر ديال اللي عنده شي طريقه بسيطه يقول هذا كاقتراح، انسان اللي مسالي ويقدر نديروا هذا الاقتراح هذا نديروه. اللي ما كاش ممكن ماشي مشكل، من بعد انا ندير شي فيديو على هذا ولا سعفني الحال ندير فيديو، الا ما سعفنيش الحال كنظن بان الطريقه ديال هذا راه سهله. كتكتبي فين مشيتي بالاستعانه ديال التصاور، لحقاش هادو هو المحاكاه ديال الامتحان اللي غادي يكون عندكم نتوما ان شاء الله. وانا عارف هذا الخرط كل شهر كيكون امتحان، داكشي علاش ارتئيت نديرو واحد نديرو واحد مباشر اللي غنهضروا فيه في فيسبوك كاملين، كنطلعوا كاملين اون جروب وكنهضروا. اللي بغى يبان اللي ما بغاش يبان ماشي مشكل،
ونهضروا ونديروا على المباشر. وكنوجه الدعوه لبعض الاصدقاء اللي هما ناشطين في اليوتيوب، اللي عنده شي نصائح يعطيها الناس اللي محتاجينها، منهم الاخ ريان، الاخ يونس، والاخ جمال. هاد الناس هادو اللي عندهم، لحقاش انا كيجيوني بعض الاسئله انا ما متابعش داك القانون بحذافيره ديال هنا ديال اسبانيا. كاين جوج ديال الطرق باش تقدروا تعرفوا القوانين. اما كتواصلوا مع هاد الناس هادو اللي كينشطوا في هاد المجال كيبحثوا ديما، واما كتدخلوا الانترنت وكتقلبوا. كاين القوانين كاملين كاينين في الانترنت وكتقلبوا. يعني هذه الطريقه اللي كنشوف انا سهله. والحاجه اللي استعصت عليكم، كاينين الاخوان اللي متخصصين في هادشي وكيديروا فيديوهات بزاف في هادشي، تستعنوا بهم. دخلوا للقنوات ديالهم واتصلوا بهم وتقدروا تستعنوا بهم. وبالنسبه للنصيحه ديالي اللي بغيت نوجه، هي ضروري وضروري، وانا سولت اكثر من واحد دوزو، لا بالنسبه لشمال اسبانيا ولا الجنوب ولا الشرق ولا الغرب تقريبا. وهاد الفكره اللي كاين هما كيهضروا على المواضيع هاد الثاني ولا الثالث اللي كيتعطاوكم، اما هاد الثالث ولا الثاني اللي تيتعطاوكم في اكسبرسيون كريتا، ولا حتى الاول كيهضروا اما على السياحه، اما على الثقافه، اما على المطاعم. وجد موضوع في السياحه، وجد موضوع على الثقافه، وجد موضوع على المطاعم. المطاعم راه معروفه، كيعطيوك شنو غتاكل، بريميرو سيكوندو البوستري. وكتهضر على شي ريستوران مشيتي مع الصديقه ديالك ولا الزوجه ديالك ولا الابناء ديالك ولا انت بوحدك. معروف هاد المسائل كتكون تتوجدها، كتمشي راك ما كيوقعلكش المشكل. وبالنسبه للثقافه ضروري وضروري، وهذه معروفه وغتكون انا عطاوها لي انا براسي. كيعطيوك اما شي، غيكون واحد كونسيرتو، ياك يكون واحد الكونسيرتو، شي حفله هكا غنائي، داكشي هذاك المغني سميتو، شنو الاغاني اللي عنده، حفظ انت ماشي حفظ، عرفتي السميه ديال الاغنيه ولا جوج، داك المغني سميتو ولا مغنيه او ممثل، والفيلم ديالو سميتو وسميت الفيلم وسميت الممثل. هادو بجوج تعرفوا ممثل، جوج ممثلين بالسميات ديالهم والافلام ديالهم، وجوج مغنيين بالاغاني اللي عند جوج اغاني ولا ثلاثه الاغاني ديالهم. كيعطيوك تهضر عليهم بحال هكا مثلا باش يعرفوك واش نتايا مندمج في المجتمع الاسباني. بهاد الملاحظات هادو او هاد النصائح هادو، نتمنى نكون استفدت ولو قليل، شرحت وقربت وجهة النظر ديالي، او بسطت شي شويه الامور ولو بنسبه قليله. والاقتراح اللي اقترحت نتمنى في الكومنتاريو تردوا عليا، اللي كان مستعد لقيت 10 د الناس ولا 8 د الناس ولا هذا نديرو بث مباشر، موضوع جيبوه من عندكم ولا نجيبوه انا من عندي ولا اللي بغيتو، ونديرو نشوفوا كيفاش نعالجوه بطريقه بسيطه. لهنا وصلت الان لنهايه هذا الفيديو هذا. كنشكر كل الناس اللي خلاو الكومنتاريوس ديالهم، كنشكرهم. وبكم كنستمروا والى فيديو قادم ان شاء الله.